المصاص، هاي النساتل يا ولد، هاي الكعك يا ولد. هلا. ها؟ لك هلا بقيلان، جيت تمشي على الرصيف حبيبي، بس نستله صار من هاي وهاي هم مصاصة القيلان. هلا بقيلان، يلا عبر. فلوس قيلان فلوس. صار. هاي تريد من هاي؟ بعد من ياهو؟ اخذ من هاي. من هاي؟ يلا من هاي، خذ من هاي. يلا خذ مذني على الواهس، يلا هي ظلت عليك. يلا روح امشوا على الرصيف. يلا ها من هاي هم دخلوا الباكيت. يلا هاي المهم استفتاح. يلا bye bye، ديروا بالكم من السيارات. ديروا بالكم من السيارات. شلونك استاذ صباح؟ هلا. شنو؟ هاي لك هاي التغييرات؟ ما تقولي شو تسوي؟ حلاقه ماكو، شغل ماكو، ناس بدا يجون يزينون، شو اسوي لابو العمارة؟ مو كنت بالكراده يوميا 30 40 زبون، جيت لنا كلها السلام عليكم. شنو السلام عليكم؟ انت قلبك الطيب هذا راح يخرب كل شغلك. لا يابا يابا، كلهم عرفوا منطقة زينب تستحي تاخذ منها. سهلة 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 صبوحي. نعم. انت مو كنت حلاق؟ اي. تبيع شعر بنات؟ اي. وافتر بالشارع شعر بنات. يا حلوات. وين اولي وين ابات؟ ما لقيت لي غير هاي الشغلة.